الدار وكاع تجمع مرونة، واختي حتى هي معاوناني. ويلا المهم قربت نسالي، غنسالي دابا، غندير واحد كويس قهيوه بحليب وغنشربها وصافي غنجلس. دوك الضفيرات ديال البارح اللي صايبت داك سميتو، انا نقصت منهم حيت ما قدرتش عليهم، نقصت منهم. خليكم معايا. الحقيقة سطات النور. روحي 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 سيلي روحي روحي الله تطلعتي روحي. عم قلك روحي احسن ما تروحي مشكورة. المهم صافي انا دابا ساليت، صافي. المهم انا دابا غا ساليت، انا كنسالي البيت، ساليت الصالون، وباقي لي دابا غير نشطبو صافي. صافي المهم جمعت وعييت، جمعت الصالون صافي. دابا ساليت، جمعت الصالون وساليت، حيت كما قلت لكم كنا جالسين هكا بالليل، نتوما عارفين، البارح السبت واليوم حد ما خدامينش وصابحين ناعسين، وصافي كنبقاو جالسين مجمعين انا وخواتاتي والوالدة امي فاطمة، كنبقاو مجمعين حنا امي فاطمة وخواتاتي. وجبنا انا جبنا دوك الشيبس، وجبنا دوك الفواكه الجافه، وجبنا حطينا مناضه، حطينا عصير، حطينا كيكة، حطينا كل شيء وصافي، وقهوة وكل شيء. وما نعسنا قولوا حتى ديك 3 الليل عاد نعسنا. وها جالسين هكايا مع التلفازه واليوتيوب والتليفونات والجموع والهضره صافي. نضنا الصباح، نض الصباح الدنيا مرونة، بديت كنجمع انا واختي، اختي تكلفت بالمواعن وبالتسياق، وانا تكلفت بالصالون وبيت النعاس ديال امي فاطمة. يلا بسلامه عليكم. المهم انا دابا ساليت الجموع ديال البيت ديال الصالون، ساليت الجموع ديال الصالون، ودابا راه جلست نرتاح شوية، نشرب كاسي ديال القهوة. نتوما كيفاش نقول لكم انتوما، انا اصلا كنشرب القهوة، انا مدمنه على شي حاجة سميتها القهوة، حق كنشربها مخلطه بالحليب ماشي الصاك. ما تنساوش ال like، واللي دخل صدفة يدير abonner، وفعلوا زر الجرس، وتابعوني. وانا راعي مع الخدمة، كنغبر غير مع الخدمة وصافي. ما غنبقى ندير لكم فيديوهات هكا، روتينات طياب كلشي، وروتينات هكا بحال كنت نجمع الصالون هكا ولا شي حاجة. والمواعن انا ما غسلتهمش، غسلاتهم اختي باش ما يطيروش الطفار. خليكم معايا. المهم تنبان حالتي، شعري طالع السما، مع البارح غسلت، وهذا وما درتش وصفات لوجهي.